وخري بابا. Ladies and gentlemen، الطائرة جاهزة للاقلاع بعد ان فولناها بنزين محسن، لان راح افركم كل العالم. انتباه، هناك مطسات جويه، الرجاء ارتداء حزام الامان، واللي ما يريد براحته، طيارته بكيفي. اي ليش تقولون؟ Listen to me، اللي يريد يتصل باهله خليه يخابر هسه، لان اذا وصلنا هناك بس يقول الو طير الرصيد وطير فلوسه. Yes جميله؟ Yes خالي. خابري على امج طمنيها قبل ما نودع. Thank yous. خالي مو ظلمتها كلش هوايه؟ افتهمت يلا. ايه وانتو كل واحد يطلع موبايله يلا ويتصل على اهله بسرعه قبل لا نطير. تفضل. عيني كابتن. كابتن عينك على الموشحات. Yes اخي. عمي انتوا وين عايشين؟ باقة تجوال زين تفعلها على نفس الشريحه مالتك، لا تضيف شيء ولا تبدل شيء. شلون والله يعني فهمني؟ تتصل بنجمه 225 مربع، تشترك بالباقه وبلا مصاريف زايده. اي ما تحكي خليتني ساعه احكي.